الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله، فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين ووصية الله عليكم أجمعين. عباد الله، إن معرفة الله بجلاله وعظمته توصل العبد إلى درجة الإحسان، وتورث القلب الشعور الحي بمعيته سبحانه. ها هو رسول الله عندما لجأ هو وصاحبه إلى الغار، واقترب الأعداء منهم حتى كانوا قاب قوسين أو أدنى، قال أبو بكر رضي الله عنه: يا رسول الله، لو أن أحدهم نظر إلى قدميه لرآنا. فيرد عليه رسول الله بكل ثقة وإيمان: يا أبا بكر، ما ظنك باثنين، الله ثالثهما. ومن قبله يقف موسى وجنوده عند شاطئ البحر، فيقول قوم موسى: إن فرعون من ورائنا والبحر من أمامنا، فأين الخلاص؟ قال أصحاب موسى: إنا لمدركون. فيرد نبي الله موسى عليه السلام باستشعار لعظمة الله وثقة كاملة بموعود الله: كلا إن معي ربي سيهدين. فكان بعدها النصر والتمكين. هذا وصلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة عليه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعن أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعن جامع القرآن وذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.